هو السعال المزمن؟ مرحبا، معكم دكتورة سعاد منفردي، أخصائية أمراض صدرية من مركز فيتاليتي. مرحلة من مراحل حياتنا عانينا من السعال. فما هو السعال المزمن؟ عندما يستمر السعال 8 أسابيع أو أكثر عند البالغين أو 4 أسابيع عند الأطفال يعتبر سعال مزمن. ما هي الأسباب؟ أولهم التنقيط الأنفي الخلفي، نزول الإفرازات من وراء الأنف بالحلق فتسبب السعال. الربو، التهاب الشعب الهوائي المزمن، والتدخين، وارتجاع مريئي. إلى جانب هناك بعض الأمراض بالنسبة للجهاز التنفسي مثل تليف الرئة، سرطان الرئة، إلى جانب التهاب الرئوي سواء كان بكتيريا أو فيروس. هناك بعض الأدوية يستخدم للضغط وممكن أن تسبب السعال المزمن. متى يكون مراجعة المريض للطبيب ضرورية؟ عندما يكون السعال مصحوب بالدم، هناك ضيق التنفس أو ألم في الصدر، فقدان الوزن من غير أي مبرر، والحمى. ما هو العلاج؟ يتراوح العلاج ما بين الأدوية والبخاخات سواء للصدر أو للأنف، إلى جانب مضادات الحيوية. لأي استفسار أرجو الاتصال على الرقم المدون أسفل الشاشة.